السلام عليكم اعزائي المشاهدين، نبارك لكم تنصيب الامام علي سلام الله عليه. احنا هاي الايام ايام عيد الغدير، نعيش هاي الاجواء، واليوم احنا بضيافه الشيخ خالد عيسى العمران العجيلي اللي حب يضيفنا، ومعانا اليوم ضيف عزيز علينا من عاصمة بغداد، الرياضي العراقي الكابتن حبيب جعفر. اهلا وسهلا بك. اهلا وسهلا حبيبي، يا مرحبا اليوم بك. ضيف عزيز على مدينة الصويره. الله يخليك. نعيش اجواء عيد الغدير المبارك. الله. والصويره هي مدينة الأحلام يسمونها، تطل على نهر دجلة وبساتين الحمد وكذا. لله. فاليوم حبيت جولة تسوي بساتين الصويرة وتشوفوا الأوضاع بالصويرة. شلون شفت الصويرة؟ أنت قلت أنا جاي أكثر مرة الصويرة، فاليوم تنطينا فكرة، الصويرة متغيرة للأفضل، للأحسن، على نفس وضعها؟ شلون شفت الصويرة؟ بسم الله الرحمن الرحيم. اول شيء احنا الصويره بين اهلنا وناسنا واهلنا. احنا اول شيء، ثاني شيء نشكر الشيخ خالد على حسن الاستقبال والكرم. بصراحة الصويره يعني معروفة عنها بالكرم، ناسها الطيبين. انا اكثر من مرة يعني جاي للصويره. صويره يعني تختلف عن يعني قبل كم سنه. اليوم شفناها غير شكل بصراحه، يعني حتى الجو بها يختلف. يعني احنا اليوم قاعدين بالحديقه، الجو بارد، عبالك وكانه انت مشغل سبلت صراحه، عكس ما نشوفه ببغداد. يعني شوكت نقعد برا ما نقدر نشغل مبردات، ونبقى قاعدين. شفناها يعني بصراحة بها اعمار، بها شغل، بس يراد بعد. انا برايي كل سنة عن سنة ان شاء الله راح نجي نشوفها احسن واحسن ان شاء الله. يعني أجمل من قبل الصويرة؟ ان شاء الله. لا طبعا اجمل، نتمنى اكثر بعد. بها بعض يعني بسيطه. ان شاء الله بجهودكم انتم كجهود الخيرين الموجودين ان شاء الله راح تتصلح. نرحب بك بكل وقت ان شاء الله. شكرا جزيلا. صويره صويرتكم وانتم بين اهلكم وناسكم. الله يسلمك. السلام عليكم كابتن حيدر. عليكم السلام استاذ حيدر. المشاكس دائما كابتن حيدر. عافية، صحيح. تطلع مشاكس وذب شعر وكذا. اليوم بمعيتك كابتن حيدر جعفر. كلمة من خلال شاشة. اولا انا اشكر قناتك قناة المبدعه دائما صوت الصويره، واحلى ما الموضوع احمد سعد الخفاجي، الاخ والصديق والحبيب ومصور خلف الكواليس ومصورنا المبدع. واليوم احنا مضيف الشيخ عيسى عمران ابو عيسى، هذا الانسان الطيب الراقي. واليوم احلى ما الموضوع كابتن المنتخب الوطني كابتن مهدي، فيا رب صحة وعافيه، وعم ابو سام وكابتن علي. فانا اريد اقول دائما اوصف هذا المثل، كابتن حبيب وكابتن مهدي وعلاو وحليت واهلا وسهلا، هم مثل النحلة يشمون ورد ويعطون عسل. فانا اريد اقول على لسان قناة الصويره، يقول انتم المال كلها والتجارة التجارة. وعليك العين تدمع والتجارة. ابو عيسى يا هنياله كان جارك، وانتم جاره لان حبكم فرض غصبا علي. وحتى ما نطول الكلام، اريد اقول لك بس كلام واحد، يقول احبك، هاي باسم قناة الصويره، ما احب على الارض سواك، سبحان الذي من طين سواك. سواك، بشر لكنه ويا القمر، واساك واحد فوق وانتم بين يدي. فحليتوا اهلا وسهلا، ويا رب طولة العمر، واحلى ما بالموضوع استاذ حيدر شوكان. شكرا لك كابتن، شرفتنا. شكراً. الله يحفظك. ممنونين، صحة ممنونين. وعافية. السلام عليكم كابتن مهدي، رحب بك، لاعب المنتخب الوطني. شلون شفت مدينة الصويره؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الصويرة. اولا احنا سعداء جدا اليوم بين اهلنا وناسنا، ونشكر الشيخ خالد والاخوان كلهم ما قصروا يعني. كلها بيوت، كلها مباركة. وبالعكس احنا سعيدين صويرة جدا اليوم يعني بين ناسنا واهلنا، وان شاء الله احنا شفنا الصورة، انا شايفها من زمان جاي، لكن اكو عمار. اتمنى من السادة المسؤولين يعني بعد، لان هم انت من تعمر من هاي انت راح تشتغل لاهلك والناسك والمنطقتك. هو جاي يخدم. والحمد لله والشكر، يعني افضل. انا اشوف مدينة قضاء الصويره افضل بكثير من نحو الاحسن. في السابق كان لا. اتمنى من المسؤولين ومن الله سبحانه وتعالى يوفقكم، لان هاي انتم السكان والناس اللي بيها يستاهلون كل الخير والتوفيق ان شاء الله. حياكم الله، نزلتم اهلا وحلتم سهلا، وكل عام وانتم بخير بمناسبة تتويج الامام عليه السلام. شيخنا، اليوم احنا بضيافتك. وشاكرين لك حسن الضيافة والاستقبال واثقلنا عليك وتقيدت ويانا. كلمة لك من خلال شاشتنا كاب شيخنا الله يحفظك. السلام عليكم. يقول اول ما نبدا بالصلاة على اللهم محمد. صل على محمد. اي اللهم صل على محمد وال محمد. فاحنا هاي الجمعة احنا مو نعتبر مضيفنا ولا مضيف كل الهلا بالكابتن حبيب وكابتن مهدي وكل اخوتنا وكل ضيف يجي للصويره، مضيف الواحد مضيف الكل ان شاء الله. اي مو مضيف خالد ولا عيسى العمران، مضيف ان شاء الله كل الصويره. الصويره عائلة واحدة وبيت واحد وعشيره واحده، واحنا نتشرف بكل واحد يجي، بكل ضيف واخوتنا، واللي يجي للصويره بعد ما يقطع منها. احنا هاي المضروب بها المثل، مو هسه، احنا بدينا من اجدادنا لابائنا لهنا هاي المضايف، مضيف الواحد مضيف كل الصويره والله. والنعم منكم. ونحن نشكر قناتكم ونشكر كل اخوتنا. احنا هذا عيد الله الاكبر، امير المؤمنين يعني لكل المسلمين. واحنا نشرف بكم وكل الهلا. حياكم الله. وكل ضيف يجي للصويره بامانه الله يعني بيوته كلها، واحنا ما نريد اللي يعود انه الكابتن حبيب وكابتن اخونا. راح يصير جوارينا كابتن. كل الهلا كل الهلا ونتشرف عم. تفضل شيخنا. طبعا احنا بس تعقيبا. ان شاء الله نختم ويا ابو موسى. ايه شلونك كابتن؟ كل عام وانت بخير وضيف عزيز على الولاية ان شاء الله. شلون شفت مدينة الصويره؟ شلون الاجواء؟ طبعا كل الحب والاحترام الى اهالي الصويره وشيوخها. قضاء الصويره قضاء كبير، له اسمه وله ثقله بالعراق، وان شاء الله نتمنى له الصحة والسلامة لشيوخنا الاباء الابطال، وان شاء الله التوفيق لكم. كل هلا بيكم. شيخنا الختام وياك ابو وسام اليوم. ترحيبك بالضيوف وشلون تشوف الاجواء؟ الله يحفظك، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يحفظك شيخ. أهلا وسهلا بكم. الله يسلمك شيخ. بالبداية نرحب بالقناة، قناة الصويرة المحترمة. شيخنا يحفظك. ونرحب بالإخوان الكباتن. كابتن حبيب. كابتن حبيب وكابتن مهدي وكابتن علي. أعزاء علينا اليوم. ضيوف أعزاء، وأهلا وسهلا بكل الحضور. يا رب يحفظك. شرفتوا، أهلا وسهلا بكم. الله يحفظكم، شكرا. قبل ما تختم كلام واحد من لسان ابو عيسى الكابتن حبيب، اريد اقول لك خليته اهلا وسهلا، يقول حبيبي عليك صدق من تجنه. احمد سعد انت اليوم خلف الكواليس، عليك الله تعال يمنا، تعال والله تقوم، تعال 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 وصف كابتن مهدي، تعال. إيه كله يطلع كابتن. اسمع، الك هاي من نهار الصويره الك ولابو كابتن مهدي وعلي وكابتن حبيب، يقول حبيبي عليك صدق من تجنى والقال لك نار كذب. انت جنة تعرف شو يصير بيه؟ من تجنة الك باب القلب ياخذ تحية، مو يقول جز حد الصبر حد بلا حد وانا العايش بحصراتك بلا حد، ويا هل تذبح بسكينك بلا حد، مو حرام على قلبي دق ضحية. حليته اهلا وسهلا، وقناة الصور تبقى هي مبدعة. اعزائي المشاهدين انتهت جولتنا اليوم، وكانوا ضيوف مثل ما قلت لكم اعزاء علينا الكابتن حبيب جعفر لاعب المنتخب الوطني، والكابتن مهدي لاعب المنتخب الوطني، وكابتن علي، وضيوف اعزاء علينا من عاصمة بغداد. وان شاء الله يا ربي الصويره مفتوح بابها الكل الضيوف، والصويره مدينة الكل. دمتم في امان الله وحفظه.